بالله عليك تعطيني مشهد امثلة ولك يا حبيبه قلبي. خالتو ماسا، خالتو ماسا. نعم. عادي عادي تسمح لي اروح العب مع رفقاتي؟ واليا خالتو والله شوفي والله كلهم قاعدين بيلعبوا الا انا، زنقتيني بالبيت، زنقتيني بالبيت، والله ما ضل غير تزنقيني بالحمام، اقسم بالله حرام عليكي، بالمرة تخليني ما ادخل حمام واعملها على نفسي، مشان الله مشان الله تخليني اطلع. ما عندنا بنات يطلعوا برات البيت، تطلعي تلعبي بالحاره. ليه هم بيطلعوا انا لا؟ وين يطلعوا هن يصطفلوا، ما عندنا بنات، ابوكي حطك عندي امانه اصلا. والله هالامانه ما بعرف امتى بده ياخذها. ما راح اتحرك من هون بالمرة، ما راح اتحرك من هون، رح ضلني قدام عيونك هون. جليتي الجليات؟ جليتي الجليات اللي قلت لك تجليهن؟ ما جليتيهم؟ ولك يخرب بيتك، يخرب بيتك، وبدك تطلعي تتصرمحي بالحاره؟ بس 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 ارجع بسويهم، والله بس ارجع بسويهم. بدك يعني استناكي لحتى ترجعي من صرمحة الحارة مشان تجلي الجليات؟ روحي روحي بلا ما احبسك، ارجع احبسك بالحمام، روحي روحي من خلقتي. والله لا اعطيك بوسه والله. يي بعدي من عني، يس بعدي من عني. انت ليش ما بتحبيني مثل ماما؟ روحي لعند امك، اصلا ما بعرف امتى حياخذك او الله اللي ياخذك. استغفر الله العلي العظيم. ناقصني انا، ناقصني اولاد جاب لي اياها، حط لي اياها بخلقتي، وشي بوشها. أنا نفسي أفهم هذا بكي ولا ماسورة مضروبة؟ سيارة. تعي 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 لهون. شو؟ في محارم على الطاولة، تمسحي أنفك بمحارم، مو بكمك وبإيدك، وبدك تبوسيني بعد. فيه؟ ماشي، تسمحي لي أروح؟ شو بدك تروحي تعملي؟ بس ألعب مع رفقاتي عروس وعريس. يخرب بيتك! مع مين بدك تلعبي عروس وعريس؟ مع رفيقتي، رفيقتي خالد، رفيقتي خالد. رفيقتك خالد؟ خالد مين ها؟ رفيقتي صاحبتي، صاحبتي. ابن مين ها؟ هي بنت، بنت. شلون بنته اسمها خالد؟ بنت مين هي؟ تعالي قولي لي. شو؟ بنت مين هي؟ بنت سالي، بنت سالي المغربية اللي بالحارة الثانية. معك رقمها؟ لا، معي رقم خالد. اعطيني رقم خالد. لا بغار، لا بغار. يخرب بيتك! وصاحبتي، صاحبتي، صاحبتي. على الحمام؟ على الحمام وليه؟ روحي انحبسي. ولا لا، ولا إلى الحمام، ولا ولا إلى الحمام، ولا بغار. ولا يا خالد ما وإن شاء الله والله ولا إلى الحمام. بس ولا يجي أبوكي والله لحتى أقول له على كل شيء. لا والله خلص، والله ما أعيد، خلص ما بدي أطلع. أبوكي. بس والله ما بدي أطلع، والله والله خلص ما بدي أطلع، والله لا والله والله. تلعبي عروس وعريس مع خالد؟ يخرب بيتك، لا أمك عرفت تربيكي، لا أبوكي عرف يربيكي، يخرب بيت. أنت من وين طلعتي لي؟ من وين طلعتي لي؟ يقعد يصير معك شيء أبوكي يحطه بظهري، أنا ما شو دخلني؟ يا خالتو روحي من خلقتي. يا خالتو خليك حنون علي، انت ليش هيك قاسية القلب معي؟ روحي من خلقتي. والله ما اروح من خلقتك، والله بتنحكمي الحكم الاول.